عليكم ورحمة الله وبركاته. هؤلاء الطلاب الصغار كانوا عندنا في المدرسة المحمدية لتبليغ القرآن والسنة لما أنتم أتيتم في هذه المدرسة المباركة، وقد نمتم واسترحتم في هذه الجامعة والمدرسة. فهؤلاء الطلاب كانوا صغارا والآن صاروا كبارا بفضل الله تعالى. كانوا في الصف الأول لما أنتم أتيتم، والآن هؤلاء في الصف الرابع. يسلمون عليكم. قولوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهل بلاد الشام، نحبكم من أعماق قلوبنا، ونتمنى لكم العفو والعافية في الدنيا والآخرة. متى تأتون أنتم إلينا كي نكرمكم إكراما تاما ونستقبلكم استقبالا حارا من أعماق قلوبنا.